خدي يا اسامه. تسلم ايدك. صدر ولا وركي يا حبيبتي؟ انت عارفه انا باكل الصدر. طب يا روحي، احلى صدر لاحلى اخت في الدنيا حبيبتي. الله على اخويا ومراته. ادي بقى لماما بقى، ادي لماما. اتفضلي يا حبيبتي. ايه ده؟ انا عارفه انت بتحبي العظم، فانا جبت لك حته فيها لحمه صغيره. ايه يا سهيله ده؟ ايه ده يا سعيد؟ ادي لام فراخ. انا بقول لك ادي لها فراخ مش ما انت تدي لها قدامك يا حاجه. بنتي فراخ كتير اهي. ما هو انا لسه ما اخدتش، وانت عارفه ان هو ممكن يجوع تاني، وبصراحه كده انا شايله برضو منابل لاختي لما تيجي. طب خلاص يا سهيله اديها طيب المنابي عادي. لا يا حبيبتي كل انت، ما انت عارفه ان اختها الثالثه جايه. طب خد يا ماما انت دي، خد انت دي يا ماما وانا مش هاكل. لا انا مش هاكل. يعني يا مش أسامة هتاكل يا خلاص. اسامه، ما ينفعش، لازم تاكل طبعا. ما ينفعش السؤال اللي انت بتعمليه مع ماما ده. انت ازاي اصلا بتعملي كده واخويا قاعد ومراته وهتفضحيني قدامهم؟ انت اتجننتي ولا ايه؟ انا اتجننت؟ ايوه اتجننتي. تغلط فيا قدامهم؟ ايوه بغلط فيكي قدامهم. ايه اللي انت حاطاه لامي ده؟ ايه ده؟ هو انت فاكر ان هي اول مره تعمل كده؟ ده مش اول مره تعمل معايا كده، وانا ما برضاش اقول لك. يعني انت عملت كده قبل كده؟ ردي. عملت كده قبل كده. ليه يعني؟ عشان انا اللي بقف بطبخ، وانا اللي بتعب، وانا اللي بشقى، وانا اللي بفضل اروق واعمل، وفي الاخر تيجي تاكل على الجاهز. هو انت جاي تقولي الكلام ده قدام اخويا ومراته عشان تفتحيني قدامهم واكلها عشان هم قاعده معايا تعملي كده؟ وهي يعني كانت امك لوحدك؟ انا ما باكلش من جيبي. هو ايه امك لوحدي؟ انت مالك؟ انت مش انا اللي بدفع. وانا اللي بطبخ. انت غلطانه يا بقول لك سهيله، ما ايه؟ ينفعش. انت مش هتاكلي، يلا خش جوه. مش ايه؟ مش هتاكلي. سمعت الكلام؟ يلا امشي يلا. قولي كده عشان خاطر امك؟ ايوه. يلا اطلع بره يلا. ماشي انا هوريه. سامع؟ خد حقك. امي. انا مش لا قدامك اهو. انا تصد نفسي مش هاكل. هو انت تصدي نفسك يا امي؟ انت بتهزري؟ مش هاكل يا محمد والله خلاص. والله لا انت واكله، انت لسه واخده علاج يا امي. في يا امي مالكيش دعوه بواحده ما عندهاش ريحه الدم. دي مش اول مره تعمل كده يا محمد. كلي يا امي وانا لا تصرف تاني معاها. ماشي. ماشي؟ ربنا كلي يا يهديك. هدير، كلي يا اسامه. معلش يا اسامه اللي حصل ده، ما تزعلش مني. ماشي؟ ماشي. بس يا انا ازيك يا محمد عامل ايه؟ ازيك يا محمد؟ عامل ايه؟ ازيك يا محمد امي؟ عامل ايه؟ الحمد لله. يلا يا عم بص خش. في الباب كده، بس هقول لك حاجه. بص يا محمد، انا وهدير عندنا سفريه سريعه كده، يومين ثلاثه، وعشان خاطر بس امك ما تقعدش لوحدها قلت اجيبها لك. يا عم دول بتنور يا عم، انت بتهزر. معلش يا ربنا محمد. عايزها بقى تقعد يا معاك يومين كده، ايه تريح فيهم بس، والنبي يا محمد تخلي بالك منها ضمه. يا عم عيب عليك، ده بقول لك امي. انا ما اقول لها قاعد بقالي كام يوم، قال لها تعالي اقعدي معايا، تعالي اقعدي معايا، اللي مش بس يا راضي. محمد معلش مش هوصيك عليها، انت اديك شايف سهيله بتعمل ايه، فمعلش خلي بالك منها، وهم يومين بس بالظبط ونخلص الشغل وهنرجع على طول. خلاص ماشي. ماشي. يا عم براحتك. احنا بس هنمشي دلوقتي عشان قدامنا نص طب ساعه. نبقى نتغدى مع بعض. نص ساعه لما بالظبط نرجع ومش ان شاء الله لو خلاص. عايز اي حاجه ماشي. سلام عليكم. يلا سلام. سلام عليكم. سلام. خلي بالك من نفسك يا ماما. ماشي يا استاذ. يلا سلام عليكم. نور والله امي الدنيا كلها. نورك يا محمد. حبيبتي ايه يا سهيله عامله ايه؟ نورتي يا حبيبتي، مش تقولي ان امك جايه؟ والله بصي، حبيبتي. امي جايه تقعد معانا يومين لحد ما اسامه يرجع. مش عاوز امي تعمل حاجه في البيت. يرجع بألف سلامة. وبعدين ما انت عارف ان انا بحب امك ديت حب فوق الوصف، ده انا افرش لها الارض وانا. انا مشكلتي اللي انا عارف. بلاش حبك ده مع امي، اديني قلت لك وحذرتك. لا سهيله شاطره. شاطره. كويسه وكده وبتعاملني احسن معامله يا محمد. اهم حاجه يا امي ما تعمليش حاجه في البيت، لو عملت حاجه هطلقك فيها. هتطلقني؟ عشان خاطر ايه؟ اللي انت بتقوله ده يا محمد، لا ده بتعاملني احسن معامله، انت ما تعرفش معاملتها معايا عامله ازاي. بس يا امي يبقى انت ما تعمليش اي حاجه في البيت. ماشي؟ ماشي. انا هروح بقى شويه عشان انا لسه جاي من الشغل. خلاص عايزة ماشي. حاجة؟ لا ربنا يخليك يا حبيبي. تقومي تعملي الاكل. عينيا الاتنين. حبيبتي يا ماما نورتيني. بقول لك ايه، من الاخر كده شغل الدلع انا ما بحبهوش، البيت ده كبير ما هوش صغير. ايه يا بنت في إيه؟ انت بتكلميني كده ليه؟ زي ما انت سامعه، وعشان اقول لك كلمتين ورد غطاهم، البيت زي ما قلت لك كده هو كبير، وانت اللي تقعدي معانا فيه وتنورينا، يعني زي ما انا هعمل هتعملي انت كمان وزياده. يا حبيبتي ده لسه ما نامش، ده انا ماما اخليه يطلقك ويرميكي بره زي الكلبه يا حربايه. يطلقني انا؟ وانت بقى ان شاء الله هتثبتي له ازاي؟ هثبت له ازاي؟ كنت قدامه بدلعك. انا هعرف اثبت له يا سهيله، عشان انت بني ادمه مش متربيه. مش مهم، عامة
في جوه حبه نوعين كده في المطبخ، والحمام الصغير عايز يتغسل لان ريحته مش حلوه. ايه يا حبيبتي، وانا شغاله عندك وانا جايه شغاله؟ ده انا جايه في بيت ابني، يعني انت اللي تخدميني. اخدمك؟ باين كده مفكره ان انك جايه بخدامه. انا قلت لك اللي عندي، وفي ظرف نص ساعه الحمام لو ما لقيتوش بيبرق مش عايزه اقول لك انا هعمل فيكي ايه. سامعه ولا سمعك تاني؟ يلا يا بت امشي غوري في 60 داهيه يا حربايه يا بومه. ايوه انا عارف اللي انت هتعملي كده. تعالي تعالي تعالي. ايه ده؟ انت في ايه؟ انت بتزعق فاكر ليه؟ انا نايم؟ فاكر انا اخش انام انا يعني؟ انا عارف اللي انت هتعملي كده، عشان كده استخبيت ورا الستاره. انا عارف يا امي، اقسم بالله عارف اللي هتعمل كده. قليلة انا الأدب قلت مش البنت دي متربية. ساعتها ومش محترمه. انت اهلك ما عرفوش يربوك عشان تعملي كده مع واحده قد امك. ده فاكراني هاجي بيت ابني خدامه. على فكره احنا كل اللي عملناه ده اختبار، واسامه ولا سافر ولا هو سافر، ده انا بس كنا بنسمعك عشان عارف ان انت هتتصنطي. انت مالكيش قاعده معايا هنا تاني، انت طالق بالثلاثه وعلى بيت ابوك يلا. انت بتطلعني انا؟ ايوه انت مين انت بس؟ انت بطلعك انت؟ ايوه بطلعك انت. يلا اطلعي بره. ما ينفعش تطلقني لان الوقت متاخر اساسا. وبعدين ما هو ده بقى يا احلام، حبيبتي، ده بقى على احلام بيت حلاوته. أبوكي. يلا يا حبيبتي يلا. يلا يا بس يلا هتمشي طب- كده يلا، عشان لما تروحي لابوكي يبقى تعرفيني ايه اللي هو انت رقبته. امي ما تزعليش، انا شفت كنت عامل الحرباية؟ الاختبار ده. ده طلعت مش متربيه، ده انت كنت متجوزها ازاي ومستحملها ازاي؟ ايه القرف ده؟ وانا بقى كنت مستني اللحظه اللي هطلعها فيها عشان اثبت اللي هي حربايه اللي بتعمل كل ده. هي بنت الصراحه ما تطقش، وانا عليا النعمه ما بحبها. كويس يا ابني ان انت ربنا خلصك منها، هتقول في 60 داهيه ربنا يعوضك خير احسن منها. والله يعوضني يا امي.